السلام عليكم اخوان، كي راكم مزيانين؟ اموركم هانيه؟ اليوم جبنا لكم واحد الشقة جات في المجمع العزيزيه الاخوان، اللي فيها ثلاث البيوت وصالون وكوزينه وحمام وباركو. اللي دخلت العمارة الاخوان، هنايا مع الدخلة كاين واحد ال séjour مع صالون. المساحة ديالها شي 88 89 متر الاخوان. صالون كما تشوفوا، السكنة كبيرة تبارك الله الاخوان. الكوزينة كبيرة وفيها باركو في الكوزينة. في واحد الباركو هنايا تيطلع على وسط العمارات. هادي الاخوان الطابق الرابع، المصعد ما كاينش. المساحة كما قلنا 88 متر 89 متر، ثلاث البيوت وصالون وكوزينه وحمام. الثمن اخر ثمن الاخوان 48 مليون، الثمن الاخر اخر ثمن. هنايا الطواليت والدوش عزكم الله. المجمع العزيزيه جا قريب المجمع الحسني، طنجة. هنا كاين واحد ال séjour كبير، واحد الوسطى ديال الدار. هنا البيوت بثلاثة. هذا البيت الاول تيشوف الاطلاع ديالو على la cour مع الكوزينة، وجوج بيوت الاخرين والصالون تيطلعوا للشارع لبرا. الصراحة السكن نقية تبارك الله. الاطلاع ديالها على الشارع. الاخوة البيت الثالث تا هو تيطلع للشارع. هنا كاين واحد الوسيطة الدار كبيرة. هنا الكوزينة كما قلنا هذا، وهنا على يدنا الشمال الصالون اللي هو يطلع للشارع. ومرحبا بجميع الاخوان، نتمنى الاخوان يدعمونا. هذه الاطلالة هي الاطلالة ديال الصالون على الشارع تا هو. ومرحبا بالجميع والى فيديو اخر ان شاء الله. شكرا جزيلا.